السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم إن شاء الله رايحين نقراو le premier et suivant. أول حاجة يا جماعة، أعطانا العبارات S تعطينا A B، وعندنا ال B تعطينا S A O Y، وعندنا ال A تعطينا ال plus O fois. Donc حنا درنا هذا الجدول اللي فيه ال premier، فيه suivant، وفيه يعني les non terminaux تاعنا اللي هما ال A، اللي هما عندنا الا والاس والا والبي والا. عندنا ثلاثه، هذو رايحين نخدموا لهم le premier et suivant. اول حاجه نبداو في ال S. هاي ليك ال S تاعنا، نشوفوا شكون ال premier تاعها. ال premier تاعها هو ال A، ال premier تاعها هو ال A minuscule، d'accord؟ هو ال A minuscule. نشوفوا ال S، بعد نشوفوا بعد السهم واش كاين. الحاجه الاولى اللي كاينه بعد السهم هي ال premier تاع ال S، d'accord؟ الان نجيو لل B. هاي ليك ال B تاعنا، وشني هو ال premier تاعها؟ ال premier تاع ال B، ال premier تاع ال B هو ال S. Donc نقولوا ال premier تاع ال B هو ال premier تاع ال S. علاه؟ لاننا ال S هذه، ال S هذه راهي موجوده هنا، راهي موجوده الفوق، d'accord؟ Donc نقولوا ال premier تاع ال B، ال premier تاع ال B هو ال premier تاع ال S، d'accord؟ هو ال premier تاع ال S. Donc ال premier تاع ال S وشنو هو؟ هو ال A. Donc نديروه في ال premier تاع ال B، نديرو فاصله، عفوا، نديرو فاصله. الان هناك ايضا كاين B، راني نسيتها. الان نشوفوا ال premier تاع ال B، ايضا عندنا ال epsilon، d'accord؟ هنا الخط هذا معناته او، الخط هذا راه او، يعني ال B تعطينا هذا ولا ال B تعطينا epsilon، d'accord؟ Donc ال premier تاع ال B هو ابسيلون. نجيو لهنا نزيدو ال epsilon، d'accord؟ الان نجيو لل A. ال premier تاع ال A وشنو هو؟ هو ال plus، هو ال plus. نديرو فاصله. وعندنا ايضا ال premier تاع ال A وشنو هو؟ هو ال fois، هو ال fois، d'accord؟ هو ال fois parce que هنا كاين او، يعني ال A تمد لنا ال plus او ال A تعطينا ال fois. الان نجيو لل suivant، الان نجيو نخدمو le suivant. نشوفو ال suivant تاعنا. في ال suivant وين نشوفو؟ نشوفو بعد السهم، نشوفو منا، d'accord؟ نشوفو بعد السهم، ما نشوفوش قبل السهم. Donc ال suivant تاع ال S، نجيو لهنا، est-ce que كاين S؟ ما كانش S. نجيو لهنا، est-ce que كاين S؟ نعم كاينه S. Donc ال suivant تاع ال S، ال suivant تاع ال S وشنو هو؟ هو ال A، هو ال A، وال A راهي كاينه هنا. Donc ما نكتبوش في النتيجه تاعنا، نكتبو A. نديرو ال suivant تاع ال S هو ال premier تاع ال A، هو ال premier تاع ال A، d'accord؟ ها هو ال premier تاع ال A هو ال plus وال fois، هو ال plus وال fois. نشوفوا est-ce que كاين S واحده اخرى؟ ما كانش. وهنا نزيدو ايضا الدولار، هنا ايضا نزيدو الدولار، نزيدو الدولار في ال suivant كامل، نديرو لهم دولار. الان نجيو لل B، نشوفو هنا اذا كاينه B ولا ما كانش. كاينه ال B. Donc ال suivant تاع ال B وشنو هو؟ واش الشيء اللي كاين بعد ال B؟ ما كاين والو بعد ال B. Donc ال suivant تاع ال B هو ال suivant تاع ال S، d'accord؟ ال suivant تاع ال B، لانه ال B ما كانش حاجه موراها، ما كانش حاجه بعد ال B، اذا ال suivant تاع ال B هو ال suivant تاع ال S. Donc ال suivant تاع ال S وين راه؟ هاوليك ال suivant تاع ال S. ديرو contrôle C، contrôle V نفسه. الان هذه خلاص كملناها ال B. Donc نشوفوا est-ce que كاين B واحده اخرى ولا ما كانش. هنا كاينه ال B، donc ها هي ال B تاعنا، ها هي ال B. واش كاين بعد لها؟ ال suivant تاع ال B. واش كاين بعد ال B؟ ما كاين حتى حاجه بعد ال B. Donc ال suivant تاع ال B هو ال suivant تاع ال B، يعني ال suivant تاع نفسها. ها هي ال suivant تاع ال B، ما كاين والو قدامها، هو ال suivant تاع نفسها. يعني هنا ما نديرو حتى حاجه، ما نديرو والو. الان نجيو نخدمو ال A، نشوفو ال suivant تاع ال A. Donc نشوفو هنا est-ce que كاين A؟ ما كانش A. نشوفو هنا est-ce que كاين A؟ نعم، كاين ال A. Donc ال suivant تاع ال A، وشنو هو ال suivant تاع ال A؟ هو ال premier تاع ال B، هو ال premier تاع ال B. Donc كاينه واحد القاعده لازم نفهموها، كي يكون الحرف تاعنا majuscule، لي هذا ال S ولا ال A ولا ال B، les majuscules هذو، كي يكون ما كاين حتى حاجه بعده، ما كاين والو بعده، نقولوا ال suivant تاع ال B هو ال suivant تاع ال S، d'accord؟ بصح كي يكونوا مع بعض، لاصقين مع بعض، كيما هنا ال S وال A، نقولوا ال suivant تاع ال S هو ال premier تاع ال A، d'accord؟ ونقولوا ال suivant تاع ال A، ال suivant تاع ال A هو ال premier تاع ال B، d'accord؟ هو ال premier تاع ال B. Donc هنا رانا نخدموا ال suivant تاع ال A. هاوليك ال A تاعنا، وشنو هو ال suivant تاعو؟ هو ال premier تاع ال B، هو ال premier تاع ال B. Donc وين راه ال premier تاع ال B؟ هو ال A وال epsilon، هو ال A وال epsilon. وال epsilon هذا في ال suivant ما نديروهش، في ال suivant ما كانش epsilon، d'accord؟ الان خدمنا ال A، قلنا بلي ال suivant تاع ال A هو ال premier تاع ال B. ولكن عندنا حاجه اخرى لازم نفهموها، انه ال B هذا واش يساوي؟ ال B هذا راه يساوي epsilon، d'accord؟ ال B هذا راه يساوي لنا ابسيلون، ياك؟ ال B هنا يمد S A B ولا ال B يمد لنا epsilon. Donc ال B هذه نعوضوها بال epsilon parce que هي ثاني تساوي epsilon، d'accord؟ نعوضوها بالابسيلون. كي نعوضوها بالابسيلون، كي نعوضوا ال B هذيك بال epsilon، ال epsilon هذا كما على بالكم ما عنده حتى معنى، يعني لا يساوي شيء، نقدروا نفاصيوه، d'accord؟ الان ال suivant تاع ال A، وشنو هو ال suivant تاع ال A؟ ما كاين حتى حاجه بعد ال A. Donc ال suivant تاع ال A هو ال suivant تاع ال B، d'accord؟ لازم تفهموا الطريقه هذه اللي درناها درك. قلنا بلي هنا عطانا بلي ال B تساوي ال epsilon، d'accord؟ نحينا ال B هذيك، عوضناها بال epsilon، وال epsilon هذا يعني ما كاين والو، حاجه vide. Donc ال suivant تاع ال A ما كاين حتى حاجه قدامها، donc ال suivant تاع ال A هو ال suivant تاع ال B. وراه ال suivant تاع ال B هو ال plus وال fois وال dollar، نجيو نديروهم هنا، d'accord؟ بهذه الطريقه نكونوا كملنا التمرين تاعنا. ان شاء الله يكون كل شيء مفهوم، واستناونا ان شاء الله في فيديوهات وواحد اخرين، وشكرا.